يعدي حازم مع الكرة. حازم امام يرجع مرة تانية. محمد يونس لحازم، اتطرف بالكرة وبدأ يقرب كده من اقصى الناحية اليمنى، بيعدي لكن ضغط عليه اسامة محمد، بقت صفارة وخطأ وضربة حرة لمصلحة نادي الزمالك. حازم امام واسامة محمد والاثنين ما بينهم يعني هجمات متواصلة من جانب الاثنين قصاد بعض. هنشوف الضربة الحرة اللي هتتلعب دلوقتي لمصلحة نادي الزمالك. واقف على تنفيذها محمود عبد الرازق شيكابالا، يلعب الكرة شيكابالا جوه منطقة الجزاء، يطلع بقى فتح الله، طلع ابراهيم عبد الجواد وفتح الله بيسدد ودفاع بتروجيت والتعادل بقى حسن مصطفى بيفرج. حسن مصطفى بيفرج عن نادي الزمالك بهدف جميل بعد ما الكرة كانت رافضة تيجي في المرمى، لكن حسن مصطفى بقى بيسجل هدف التعادل للزمالك. حسن مصطفى هدف مهم للزمالك دلوقتي في الدقيقة 92، وكنت بقول 5 دقايق في مباراة تانية وشيكا لف الكورة، طلع جعفر، ابراهيم عبد الجواد، رجعت مرة تانية لفتح الله، التسديدة قلشت لكن حسن لقاها على طبق من ذهب، سجلها في المرمى، بقى التعادل لمصلحة الزمالك. يقول لك نقطة احسن مما تجيلي انا النقطة وما اخدش ولا نقطة. حسام حسن، لكن ادي الكوره برضو ما كانتش عايزه تخش معندق، لكن حسن ما خلاهاش تعاند، حسن حطها في المرمى، ومحاوله موجوده من جانب بتروجيت، الكوره مرت وطلعت، بقت خطا، ضربه حره غير مباشره لمصلحه نادي الزمالك. هيحاول بقى حسام حسن في ال3 دقايق اللي جايين دول ان هو يعمل حاجه، والمباراه بالتاكيد فيها كتير. عبد الواحد يلعب الكره العاليه، عبد الواحد، محاولة موجودة من هجوم الزمالك، عدت المرة دي ونزلت عند عبد الشافي اللي لف عرضية، محاولة لكن سمنة يطلع الكرة، يكمل محمد كوفي، محمد الفكهاني يطلع، تنزل لعاشور الادهم، يلحق الكرة عاشور، يلعبها ابو كونيه، يفوت شيكابالا مع الكرة، شيكابالا والعرضية، برافو ابراهيم عبد الجواد. لسه المحاولة عند حازم امام، يا ولد يا احمد يا شعبان بيطلع الكرة، لسه المحاولة، عاشور الادهم يرد واحدة جوه منطقة الجزاء لكنها بترجع بالراس. عاشور مرة تانية يلعب الكرة عند حسن مصطفى، يستلم حازم امام ويرجع عند عاشور الادهم، يحضر اللعب كويس جدا لعيبة الزمالك، وادي عبد الشافي يسدد من بعيد، سمنة هو اللي يرد الكرة، يضغط، توصل عند مروان محسن، المرتدة فيها خطورة، محمد ابراهيم لو اتقدم على يونس ممكن يعدي، لكن محمد ابراهيم يا ولد بيمر، محمد ابراهيم عايز يمر، ضغط عليه لعيبة الزمالك، بيحاول ابراهيم جوه المنطقة لكن الكرة طولت منه، بقت ضربة مرمى عند عبد الواحد السيد. دقيقتين او دقيقة واقل من دقيقتين واعاده للهدف. ادي العرضيه من شيكا من الضربه الحره والتدخل من فتح الله، الاولى عدت، الثانيه ما عدتش، كانت في المرمى. حسن مصطفى هو اللي بيسجل، وراسيه جول، راسيه جول، احمد جعفر بصالح الزمالك، احمد جعفر. وليه بقى بتعيطي الفرحة لجمهور الزمالك في الدقيقة 94؟ احمد جعفر انقلاب في ملعب المباراة، وجعفر ضيع 5 كور، السادسة مكانها كان في المرمى، وخير مصارحة بالنسبة للاعيبة الزمالك. يا سلام على المباراة، يا سلام على المتعة، واحمد جعفر بيسجل الثاني في وقت قاتل. اهي للكرة، بص المحاولة، بص المرور، بص شيكا، بص الاباتشي، لعب العرضية الاباتشي، وجعفر كملها في المرمى. يا ولد يا شيكابالا، الرادار اشتغل، وجعفر كمل احمد جعفر في المرمى، بقى الثاني لمصلحة الزمالك. كبيرة مدرسة الفن والهندسة ورجال حلم طولان استسلموا، ومع حسام حسن الزمالك لا يعرف المستحيل. مع حسام حسن الزمالك ما بيعرفش المستحيل، وادي حسام كأنه جاب هدف، كأنه لعب ونزل، وحسين ياسر بيجري، وكل دكة الزمالك بتجري. اغلى فوز ممكن يبقى للزمالك السنة دي في الدوري المصري، بعد ما كانوا متأخرين بهدف، اتعادلوا في الدقيقة 91 وفي الدقيقة 94 احمد جعفر كأن القدر كان بيمهله فرصة اخيرة ان هو يصبر، لان جعفر لو كان الزمالك خد نقطة النهاردة كان جعفر ذهب في مهب الريح من جمهور الزمالك. محمد كوفي يلعب الكرة، لسه المباراة فيها تاني،
اسامه محمد عدى لف كروس اسامه، لكن يطلع المره دي محمد يونس، رجعت لمحمد ابراهيم، كمل كويس جدا دفاع الزمالك، ارتدت عند عاشور الادهم، يلعب تمريره اماميه، عاشور الادهم كان طالع ابراهيم عبد الجواد، طالت بقت اقرب عند ابراهيم عبد الجواد. الروح من حسام حسن فرقت، واللعب لحد اخر دقيقه هو الدرس المستفاد. مستني كلامك يا كابتن خالد الغندور، مستني تحليلك يا كابتن زيزو، ومستني لمساتك الفنيه يا احمد يا عبد الحليم. مش ممكن مباراة صالت وجالت، راحت لبتروجيت ورجعت للزمالك مرتين، الاولى من حسن مصطفى والتانية من احمد جعفر. عالية المرة دي، محمد عباس مصفر، محمد عباس بينهي المباراة، 38 نقطة على الصدارة. دموع الفرح غالية من جانب حسام حسن ومن جانب جمهور الزمالك. اجاد الزمالك واستحق